الشعر بيتجدد الخلايا بتاعته، الليزر والحاجات اللي بتموت او الفتله، بس انا ما انصحش الفتله كتير عشان الفتله مهما يكن ان هي بتعمل عمليه بقول لك ايه الفيديو ده موجه للرجاله وموجه للستات. اولا يا عم الحاجه اللي بتتفرج عليا، اوعى تمشي الموس على الخد، هتكتر بالطريقه دي. فبالتالي في شكين ممكن انت حضرتك تعملهم. اول حاجه ماكينه التنعيم، مكنه صغيره، مكنه زي دي مثلا تنعيم، هتشيل بيها الجزء ده اهو، وبعد كده هتنعم. ده اول حاجه، ده للرجاله. ما تمشيش موس هنا يا قمر علشان هتعمل عمليه تكثيف للشعر، احنا عايزين نقلله. في طريقتين، طريقه المكنه دي بالنسبه للرجاله وبالنسبه للسيدات والرجاله برضو في الوكس، يعني ممكن نشتغل بيه بالطريقه ده. الوكس بالبلدي كده يا ست الكل، الكلام ليكي حلاوه بلدي بالبلدي كده. بصي اهو بتضحك عليا يا عم، هو ده حقيقي. بص طبيعي الشعر بيتجدد الخلايا بتاعته، الليزر والحاجات اللي بتموت او الفتله، بس انا ما انصحش الفتله كتير عشان الفتله مهما يكن ان هي بتعمل عمليه زي الفتله اللي هي قطن ضرر على البشره، ما بالك الحديد والحاجات دي. فبالله عليكم بلاش فتله، بلاش ملاقيط للبشره بتعمل دهون، الكلام ده للراجل والست. بالنسبه للست ركزي مثلا على الوكس والمسميات الثانيه، اكتفي. انا ما بتكسبش وما بتحرجش، انا بتكلم لاخواتي اللي انا عايز انصحهم، بس على قدر الامكان بلاش يا رجاله تمشوا موس هنا. بص الوكس اهو، قرب هيطلع الشعر بنفس الطريقه دي. باين عندك؟ بجرب فين؟ مش موضوع بجرب فيك، انا موضوع اللي انا بوصل لهم رساله. دول اخواتي على راسي. مالك انت ما شاء الله عندك كم من الشعر. يا رب الرساله تكون وصلت على الماشي، وكل سنه وانتم طيبين وسنه سعيده عليكم. وحشتوني.